اخونا سمير لبس ال gilet ولبس التحق بينا. هيا ايه، حبس حبس. ناكلوا، ربي يحفظك الحاجة اللي طيبت هذه، ربي يحفظها. اعطي لهم، اعطي لهم يشربوا. سفيان، يا سفيان، اعطي لهم يشربوا الماء، اعطي لهم. صدق صدق، حبسهم، اعطي لهم. يعطيك الخير. هاي هاي. هات سمير بالي. مع الحاجه، والله ركبت مع الحاجه. اسمع، الشيري اعطيه لك. خليه كيما تحب. او عند يحيى. عند يحيى، خلاص هكذا. شمس الدين، ربي الله يسهل طريق السلامه. هكذا، ربي يحفظكم، نتلاقاو في الخير، بيناتنا تليفون. ما رحتش. عذبتيه مدام. كيفو كاع. عارفكم. والله عنده كاع. اعطي لهم قرعه. محمد، الماء، شربوا الماء، كاين الماء. الماء عندكم. يعطيكم الصحة، بارك الله. هيا هيا، يعطيكم الصحة. سلامة بريزدو. يا خويا العربي، هنايا ما عندك ما دير له هكذا مي سمير. حسين. تاع تيارت. الله يبقى حسين. أبو آدم. ساقط من دوكا حسين. مريش. راك مريش من عمي دوكا. اسماعيل. فكر لي يا خويا كي تخلص الغرامة تاعك باش تما نستعرفوا بك، مادام ما خلصت الخطية ما تهضرش كاع. عمي اسماعيل، عمي اسماعيل، بيجاما ما تكزيستيش هنايا. العوينه. العوينه. بارك الله فيكم كامل. سلام، اللهم امين اجمعين يا رب.